ما هي العبرية؟ العلماء لا يتفقون على معنى هذه الكلمة، وإن اتفقوا جميعا على أن العبري منحدر من ذرية إبراهيم. ولكن لماذا سمي عبريا أو عبرانيا؟ يرى بعض الباحثين أن إبراهيم سمي عبريا لأنه عبر النهر، ويحتمل أن يكون النهر المقصود هو نهر الفرات أو نهر الأردن. ويروي إسرائيل ويلفنسون رأيا آخر، هو احتمال أن يكون إبراهيم منسوبا إلى جد من أجداده الأقدمين يعرف باسم عبر. ولكن ويلفنسون يرى أن كلمة عبري لا ترجع إلى حادثة بعينها أو شخص بعينه، وإنما ترجع إلى الموطن الأصلي لبني إسرائيل، وذلك أن بني إسرائيل كانوا في الأصل من الأمم البدوية الصحراوية التي لا تستقر في مكان، بل ترحل من بقعة إلى أخرى بإبلها وماشيتها في البحث عن الماء والمرعى. وكلمة عبري في الأصل مشتقة من الفعل الثلاثي عبر، بمعنى قطع مرحلة من الطريق أو الوادي أو النهر، وكل هذه المعاني موجودة في هذا الفعل سواء في العربية أو العبرية، وهي في مجملها تدل على التحول والتنقل الذي هو من أخص ما يتصف به سكان الصحراء وأهل البادية. فكلمة عبري مثل كلمة بدوي، أي ساكن الصحراء أو البادية. وقد كان الكنعانيون والمصريون والفلسطينيون يسمون بني إسرائيل بالعبريين لعلاقتهم بالصحراء وليميزوهم عن أهل العمران. ولما استوطن بنو إسرائيل أرض كنعان وعرفوا المدنية والاستقرار، صاروا ينفرون من كلمة عبري، وأصبحوا يؤثرون أن يعرفوا ببني إسرائيل فقط. والعبريون ينحدرون من العرق السامي الذي ينتسب له الآشوريون والعرب، وكانت بلاد العرب الوسطى والشمالية مهد الساميين. وقد هاجر فريق منهم إلى الشمال في بلاد بابل، حيث كانت هناك حضارة السومريين والأكاديين، فأقاموا بها ثم كثر عددهم فهاجروا من جديد في أدوار مختلفة، فتقدموا نحو الشمال أكثر مما تقدموا قبل ذلك، وانحدر بعضهم نحو الجنوب. والساميون الذين بقوا في بلاد العرب هم أجداد الشعب العربي، والساميون الذين مروا من موطن الحضارة في الفرات الأدنى ثم انتشروا في آسيا وفلسطين هم الآشوريون والإسرائيليون. ويرى سميث أن العرب في العصر الحديث هم الذين يمثلون ملامح الساميين القدماء الجسمانية، أما اليهود فإن صلتهم مع الحيثيين وتبادل الزواج معهم قد أثر فيهم وأخفى منهم كثيرا من الملامح السامية. وأساس العرق السامي الذي دخل فلسطين قادما من العراق هو إبراهيم الخليل، وهو ابن تارح، وينتهي نسبه إلى نوح، وقد نشأ في أور الكلدانية. وكان أبوه يزاول عمل الأصنام، وسخر إبراهيم من عمل أبيه ومن قومه الذين يعبدون ما يصنعون. ثم تحولت السخرية إلى عمل ضد هذه الأصنام، إذ انتهز إبراهيم فرصة وجوده وحده في حنوت أبيه فأمسك فأسا وحطم هذه الأصنام، وجعل منها كومة من الحطام، ولم يدع إلا صنما كبيرا كان أعظمها شكلا وأكبرها حجما، فوضع الفأس في يده. فلما عاد أبوه وقومه من عيدهم الذي كانوا يحتفلون به خارج المدينة، جن جنونهم وصاحوا بإبراهيم: أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ فأجاب إبراهيم في هدوء: بل فعله كبيرهم هذا فاسألوه. قالوا: كيف نسألهم وهم لا ينطقون؟ قال إبراهيم: إذن كيف تعبدون ما تنحتون؟ وكان ذلك من إبراهيم مطلع ثورة على الفكر والسلطان في بلاد الكلدان، ولم يستطع إبراهيم أن ينشر الحق فهاجر هربا من شرهم، وهاجرت معه زوجته سارة ولوط ابن أخيه وبعض الأقارب والخدم. فقد اتجهوا إلى الشمال حتى اتصلوا بمناطق الآراميين، ثم انحدروا إلى الجنوب حتى دخلوا أرض كنعان، وأطلق أهل كنعان على إبراهيم ورفاقه العبريين لعبورهم نهر الفرات، أو لأنهم بدو متجولون يعبرون من واد إلى واد كما ذكرنا من قبل. يرى أكثر الباحثين هذه الرحلة تمت حوالي سنة 2000 قبل الميلاد، ويرجح بعضهم حدوثها حوالي سنة 1850 قبل الميلاد. وحط إبراهيم رحاله في تلك البقاع،
ونعم بما فيها من رخاء وخير، وعاشوا وحدهم وآثروا العزلة. كانت العزلة طابعهم في أرض كنعان، وكانت طابعهم في مصر بعد ذلك بسبب ارتباط العبرانيين بالهكسوس، وبالتالي نظر الشعب لهم نظرة ريبة. ثم إن الفرق كان شاسعا بين العقليتين، فالعبرانيون كانوا قوما بدوا لا ثقافة لهم، نزلوا بين أقوام لهم تاريخ ولهم حضارة، فلم يكن من السهل الاندماج بين الطائفتين. ثم أصبحت العزلة تقليدا يهوديا لا محيد عنه، وترتب على هذه الانعزالات مجافاتهم لمن حولهم في جميع مراحل التاريخ، واعتبار من حولهم من الأمم أعداء لهم. يصف الدكتور وايزمان أول رئيس لإسرائيل طابع العزلة في اليهودية بقوله: وكان اليهود في بروسيا يعيشون كما يعيش اليهود في مئات المدن الصغيرة والكبيرة، منعزلين منكمشين. وأدق صورة للتحريض على العزلة والتمسك بها ما ذكره سلمون شختر في خطابه بمدرسة اللاهوت اليهودية العليا، حيث قال إن معنى الاندماج في الأمم هو فقدان الذاتية، وهذا النوع من الاندماج ما أخشاه أكثر مما أخشى المذابح والاضطهادات. وتسبب عن هذه العزلة أحداث بالغة الخطورة، فقد نظروا إلى سواهم نظرة عداء وحذر، وبالتالي لم يدينوا بولاء إلى الوطن الذي يجمعهم بالآخرين، وإنما اتجهوا بولائهم إلى جماعاتهم. فأصبحت هذه الجماعة هي وطنهم وهي دينهم، وليس لهم بسواها صلة أو ارتباط. وقد نتج عن ذلك ما ذكره شارلز كانت بقوله: خلال أكثر فترات التاريخ كان العبرانيون محاطين بدائرة من الأمم المعادية التي تمثل حلقة من نار لا تدع لهم فكاكا. وعند الحديث عن لغة العبرانيين يجب أن نتذكر أن هؤلاء المهاجرين استغرقوا في رحلتهم فترة طويلة لم تحددها المراجع التاريخية، ولكن لنا أن نتصور أن رحلة من أورى الكلدانيين إلى أرض كنعان لا بد أن تكون قد قطعت في عدة سنوات، وبخاصة إذا لاحظنا أن هؤلاء المهاجرين كان كل هدفهم أن يهربوا من أعدائهم. ومن أجل هذا نتصور أن رهط إبراهيم يحط المرحال من حين إلى حين كلما وجد مرعى للماشية أو مستراحا للرهط، كما نتصور أن هذا الرهط قد انضم إليه خلال المسيرة أو الإقامة بعض أفراد من سكان المناطق التي يمر بها. ولهذا اقتبس رهط إبراهيم كلمات كثيرة من الأمم التي اخترقها، فلما وصلوا إلى أرض كنعان كانت اللغة التي يتكلمون بها عبارة عن لهجة آرامية أقرب ما تكون إلى العربية، ولكن العبريين كانوا ينطقون هذه اللهجة متأثرين بقواعدهم ونحوهم ومفرداتهم اللغوية، وقد اصطلح على تسمية هذه اللهجة العبرية. ولم يبدو للغة الجديدة استقلال إلا حوالي سنة 1400 قبل الميلاد، وأول النصوص المعروفة بهذه اللغة يرجع إلى سنة 1200 قبل الميلاد. وقد ماتت هذه اللغة حوالي سنة 200 قبل الميلاد، فعمرها لا يزيد عن 1000 عام. ويلاحظ أن اللغة العبرية عندما انقرضت كلغة للتخاطب لدى بني إسرائيل بقيت حينا يستخدمها الكهنة في الكتابات الدينية، أما لغة التخاطب بين الإسرائيليين فقد أصبحت اللغة الآرامية التي انتشرت في العراق وسوريا وفلسطين وغيرها. وبعد فترة حلت الآرامية محل العبرية في الكتابة أيضا، ولكن اللغة اليونانية سرعان ما زاحمت الآرامية في الحديث والكتابة. وقد كتبت أسفار العهد الجديد باليونانية إلا إنجيل متى، لأنه كتب باللغة الآرامية ثم ترجم لليونانية. في القرون الأولى للألف الثانية قبل الميلاد زحف إلى مصر جماعتان ارتبط تاريخ كل منهما بالأخرى، وهاتان الجماعتان هما الهكسوس والعبرانيون. والهكسوس هم العماليق، وقد اجتاح هؤلاء الرعاة أرض مصر بسبب القحط في الجزيرة العربية، وكان ذلك وقت انحلال الأسرة 13 الفرعونية. واستطاع الهكسوس أن يسقطوا هذه الأسرة، وأن يستولوا على السلطة في شرق الدلتا. وكان ينسب إلى أحمس أنه هو الذي طردهم، وهناك لوح أثري كشف سنة 1954
أبرز قصة الصراع الطويل الذي خاضه المصريون ضد الهكسوس. وفي أثناء عهد الهكسوس بمصر أصاب القحط أرض كنعان، فاستأنف العبرانيون تحركاتهم تجاه مصر، وهذا يدلنا على أن أرض كنعان لم تكن هدف العبرانيين، وإنما كانت بالنسبة لهم بقاعا ككل البقاع. ولذلك نجد إبراهيم وقومه يتركونها ويواصلون تجوالهم إلى مصر، بحثا عن وفرة الزرع وخصب الأرض. وقد كان وجود الهكسوس بمصر فرصة للعبرانيين، لأن الهكسوس كانوا يميلون للتعاون مع الأجانب ضد المواطنين، شأن كل المستعمرين في كل زمان ومكان. ولذلك لقي إبراهيم من الهكسوس كثيرا من الترحيب والتقدير، وبقي فترة في مصر، وفاضت عليه خلالها نعم فرعون، فنمت ثروته وتضاعفت ماشيته. ولكن بسبب خلاف بين ملك الهكسوس وإبراهيم، لم يستطع إبراهيم وذويه المكوث أكثر في مصر، ولم يستطيعوا أن يواصلوا سيرهم إلى جنوب مصر خوفا من الفراعنة المصريين، الذين كانوا يأخذون على العبرانيين تعاونهم مع الهكسوس. فقفل إبراهيم راجعا إلى أرض كنعان، وكذلك هاجر الجارية المصرية التي أهديت لسارة زوجة إبراهيم. وقد دخل إبراهيم بهاجر بناء على طلب سارة، وأنجب منها ابنه الأول إسماعيل الذي نشأ في مكة. وصاهر إسماعيل جرهم، ومن نسله جاء العرب الذين يعرفون بالعرب المستعربة. وبعد مولد إسماعيل بحوالي 14 سنة، ولدت سارة لإبراهيم ابنه الثاني إسحاق، ثم توفى إبراهيم وترك ابنه الأكبر إسماعيل الذي استوطن الحجاز، وابنه الأصغر إسحاق بأرض كنعان. وأنجب إسحاق ولدين هما عيسو ويعقوب، ويعقوب هو المسمى إسرائيل وإليه ينسب بنو إسرائيل. وتزوج يعقوب بنتي خاليه وهما ليئة وراحيل، وتزوج أيضا من زلفة جارية ليئة، ومن بلهة جارية راحيل، وأعقب منهن 12 ابنا. من ليئة أنجب روبين وشمعون ولاوي ويهوذا ويستاكر وزبول. ومن رحيل يوسف وبنيامين. من زلفة جاد وأشير، ومن بلهة دان ونفتالي. وبعد قصة يوسف المعروفة، أصبح يوسف مديرا لخزائن الطعام بمصر، وقد هيأ هذا المنصب السبيل ليعقوب وأولاده أن يرحلوا إلى مصر فرارا من الجوع الذي عم بلادهم، وكان السلطان بهذه المناطق لا يزال في أيدي الهكسوس. ويلاحظ على بني إسرائيل بمصر ما لاحظناه على أجدادهم بأرض كنعان، وهو الانعزالية وعدم التعاون مع من يحيط بهم. فقد طلبوا من فرعون أن يسكنهم في أرض جاسا فاستجاب لهم. وعال يوسف أباه وإخوته وكل بيت بطعام على حسب عدد الأولاد، وكان تعداد بيت يعقوب آنذاك 70. وتكاثر بنو إسرائيل بمصر تكاثرا واسعا وسريعا، فلقد أحصاهم موسى عند خروجهم من مصر كما تقول التوراة، فوجد الذكور ابتداء من سن 20 يبلغون 600,000، وهذا العدد مبالغ فيه جدا. ولكن عددهم زاد على كل حال زيادة هائلة، وكانوا لا يزالون في عزلتهم، ولكن العزلة آنذاك أصبحت تستلفت نظر المصريين وتثير خوفهم. وبعد أن تغلب وطرد أحمس الهكسوس من مصر، لم يتعرض لبني إسرائيل بسوء. ولكن لما جاء رمسيس الثاني، ظهر الشعور العدائي ضد بني إسرائيل، لأن الملك الجديد كان يخشى تآمر بنو إسرائيل ضده، بل يرى بعض الباحثين أن شعب مصر اكتشف بالفعل أن بني إسرائيل كانوا يتآمرون عليه. وقد وصل التآمر إلى عمل ضد سلامة الدولة، فقد ذكر شروبيم أن الإسرائيليين ثاروا ثورة عاتية ضد منفتاح، فزحف عليهم. ويعلل الباحثون هذه الثورات بأنها كانت نتيجة للوضع الجديد في مصر، فإن بني إسرائيل تعودوا الحياة الممتازة منذ عهد يوسف، ونالوا الكثير من رعاية الهكسوس وإيثارهم. ثم جاء الفراعنة، فطلبوا من بني إسرائيل أن يحرثوا الأرض كغيرهم من المصريين، وأن يشتركوا في تشييد المباني وإقامة العمران، لا أن يختصوا بصياغة الذهب والفضة،
فثار بنو إسرائيل لفقدان امتيازاتهم وقاوموا الحكم الجديد. وهكذا تأزمت العلاقات بين المصريين وبين بني إسرائيل، وأصبحت الكراهية والحذر طابعها، واستشار فرعون الكهنة والحكماء، وتدارس الجميع الأمر، وانتهوا فيه إلى أن عزلة بني إسرائيل مصدر خطر، وأن تكاثر رجالهم يهدد الدولة. فاستقر الرأي على التخلص من الأطفال الذكور واستبقاء الإناث، فإذا تم ذلك وتزوجت الإسرائيليات من المصريين، انتهت العزلة وتم الاندماج وزال الخطر. وكان موسى عليه السلام من مواليد هذه الفترة، ولكن الرب أنجاه من الموت. ويعطينا المؤلف اليهودي جوزيف المتوفى سنة 100 معلومات عن موسى لم ترد في التوراة، فهو يقرر أن موسى كان قائدا بالجيش المصري خلال الحملة المصرية على الحبشة. وقد تزوج موسى من أميرة حبشية في هذه الأثناء، وعرض موسى رسالته فلم يعترف فرعون برسالته، ولم يعترف بما جاء به من معجزات، وظل فرعون يعامل بني إسرائيل بما كان يعاملهم به من القسوة والحذر. واتجه موسى يطلب من فرعون أن يطلق معه شعبه، ولم يستجب فرعون لهذا الطلب أيضا، إذ رأى من الخسارة أن يعفيهم من أعمالهم التي وكلها لهم، ثم من الخطر أن يطلقهم فقد يلتقون بأعداء المصريين بالشمال، ويتفقون معهم على ما يؤذي المصريين، ولهذا دبر موسى أن يخرج بهم سرا. وهناك رأي آخر، وهو أن فرعون أذن لموسى في الخروج ببني إسرائيل، بيد أن نساء بني إسرائيل استجبن لإلههم الذي تروي التوراة قوله لهم: حينما تمضون إنكم لا تمضون فارغين، بل تطلب كل امرأة من جارتها أمتعة فضة وذهب وثيابا وتضعونها على بنيكم وبناتكم. ولأن نساء بني إسرائيل سلبن ثروات المصريات، فقد كان على فرعون أن يلحق بهم وأن يمنعهم من مواصلة السفر. فرعون الاضطهاد هو رمسيس الثاني، وفرعون الخروج هو منفتاح، وكان خروج بني إسرائيل من مصر حوالي سنة 1213 قبل الميلاد. وقد جاء في لوح عثر عليه في طيبة أن منفتاح أباد بني إسرائيل واستأصلهم. وبعض المراجع القديمة تثير الشك حول نزوح يعقوب وأبنائه إلى مصر، وكذلك حول خروج بني إسرائيل منها. ولكن هذه القصة واضحة بالكتب المقدسة وبخاصة في القرآن الكريم، مما يزيل الشك. ثم إن أوراق البردي المحفوظة في متحف لأيد يتطابق فحواها مع ما جاء في الكتب المقدسة، حيث تذكر تسخير بني إسرائيل في أعمال البناء والطين، وتؤيد وجودهم في مصر في عهد رمسيس الثاني، بالإضافة إلى أن ظهورهم في شرق الأردن وغربه من ناحية حدود مصر يؤيد خروجهم منها، ولا يدع سبيلا إلى الشك في القصة كما أوردناها. ويقول جي سميث: ومما لا يدعو للدهشة أن الآثار الفرعونية لم تحفل بحادثة خروج بني إسرائيل من مصر، فإن فرار مجموعة من العبيد من سادتهم لم يمثل حدثا يثير الاهتمام الفكري لدى المصريين، وبخاصة أن بني إسرائيل بمصر عاصروا عهودا حافلة بجلائل الأعمال. تجمع المراجع التاريخية والأبحاث الأنثروبولوجية على أن خروج بني إسرائيل كان حدا فاصلا بين عهد النقاء وعهد اختلاط الدم. يقول غوستاف لوبون: ولحق ببني إسرائيل عدد من المصريين الساخطين ومن العبيد، ولما جاوز بنو إسرائيل بحر القلزم بدوا كأنهم نسل رجل واحد. وحدث مثل ذلك الاختلاط عندما هاجرت جماعات اليهود من فلسطين. يقول مرقوليس: وقد تكون في الموطن الشمالي لنهر الراين أكبر مجموعة يهودية بأوروبا، إذ وفد على ذلك المكان جماعة من أسباط العبريين الذين هجروا فلسطين إثر إحدى هزائمهم، واختلطوا في الطريق إلى أوروبا بعناصر سورية وأناضولية، وحطوا رحالهم بالحوض الشمالي لنهر الراي. وبمرور الزمن دخل عدد كبير من سكان هذه المنطقة ديانة العبريين، وتفرع هؤلاء بعد فترة من الزمن، فاستوطن بعضهم بولندا، واتجه فريق منهم إلى روسيا. ويقول العلامة لامبروز:
إن اليهود المحدثين هم أقرب إلى الجنس الآراء، وهم عبارة عن طائفة دينية تميزت بميزات اجتماعية واقتصادية، وانضم إليها أشخاص من شتى الأجناس ومن مختلف صنوف البشر. وجاء هؤلاء المتهودين من جميع الآفاق، فمنهم الفلاشة سكان الحبشة، ومنهم الألمان ذو السحنة الألمانية، ومنهم الثامر اليهود السود في الهند، ومنهم الحرز وينتمون للجنس التركي. ومن المستحيل أن نتصور أن اليهود ذوي الوجه الحسن البديع والشعر الأشقر ممن تلقاهم اليوم في أوروبا ينتمون إلى إسرائيل أرض الميعاد، أو يهود فلسطين القدماء الذين يعيشون بجوار نهر الأردن والبلاد المقدسة منذ القدم.